يعطيكم ألف عافية. وصفتنا اليوم إن شاء الله رح تكون عن العجينة اليابانية. العجينة اليابانية اشتغلتها أكثر من مرة في البيت وحبيت نتيجتها كثير، فحكيت لازم أصور لكم إياها. طبعا هاي العجينة المميز فيها ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات. وصفة مميزة، تابعوها وتعالوا نشوف طريقة العمل. في البداية هون رح نحتاج 3 كوب من الطحين، رح نحتاج 3/4 الكاس من المي. طبعا عندي هون المي باردة حتى يذوب فيها الطحين، عندي هون الغاز طافي. أول ما يذوب عنا هون الطحين بنشغل الغاز، نستمر هون في التحريك. طبعا الخليط بسرعة بيجمد معنا. أول ما يجمد عنا هون الخليط بنوطي الغاز وبنستمر في التحريك حتى يصير عنا الخليط مثل قوام الفازلين. طبعا هون لازم يكون عنا الغاز على الواطي. رح أورجيكم النتيجة النهائية. طبعا الخلطة اللي احنا بنعملها هون هي زي محسن طبيعي للعجينة. هيك عندي القوام ممتاز. هلا هون رح أنزله بصحن ورح أخليها على جنب حتى تبرد عندي. تقريبا هون أنا تركتها مدة ربع ساعة، بعديها اشتغلت فيها. بالنسبة للعجينة هون رح نحتاج 1.25 كاس من الحليب. طبعا عنا هون الحليب لازم يكون دافي. رح نحتاج كمان من المكونات حبة من البيض تكون عنا بدرجة حرارة المطبخ. رح نحتاج 2 معلقة من السكر عشان تفاعل الخميرة. ورح نحتاج كمان هون 1.5 معلقة من الخميرة. رح أنزل هون الطحين. بالنسبة للطحين هون رح نحتاج 4 كاسات من الطحين. انتو هون حطوا 3 كاسات ونص. النص الكاس بتحطوه حسب حاجة العجينة. رح نحتاج معلقة صغيرة من الملح. ورح أنزل هون المحسن اللي احنا عملناه. طبعا عندي هون كان دافي. رح استخدم هون مضرب العجن ورح ابلش اعجن فيها. بالنسبة للعجن هون طبعا في البداية بيكون عندي على سرعة واطية. اول ما اشوف عند العجينة بلشت تلم بعلي السرعة. هاي العجينة اكيد ممكن تعملوها على ايدكم. طبعا بعد ما تلم معنا العجينة هون رح انزل 70 جرام من الزبدة. الزبدة عندي هون لازم تكون بدرجة حرارة المطبخ لينة. برجع بعجنها. لما تيجي ترجعوا تعجنوها هون رح تغلبكم شوي، بس في الأخير رح تلم معكم العجينة. رح أورجيكم في الأخير قوام العجينة. ما شاء الله هاي العجينة زي ما حكيت لكم ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات. هيك عندي القوام ممتاز. رح أرجع أعجنها شوي، بعديها رح ألمها أحطها بصحن نظيف. بالنسبة للصحن هون أنا دهنته بكمية بسيطة من الزيت النباتي. بنزل العجينة بغطيها بتركها ترتاح مدة ساعة لساعة ونص، بعديها بشتغل فيها. طبعا هون لازم نغطي وجه العجين حتى انه ما ينشف معنا. بهاي الفترة رح نحضر للحشوة. الحشوة ممكن تستخدموا الحشوة اللي انتم بدكم اياها. انا هون رح استخدم حشوة الدجاج. رح نحتاج 1/4 كاس من الخل والليمون. رح استخدم هون قشور البصل والثوم، ممكن تستبدلوها ببودرة البصل والثوم. معلقة صغيرة من البابريكا. رح احط هون نص معلقة من الكزبرة المطحونة، الفلفل الاسود. ورح استخدم هون معلقة صغيرة من توابل مرق الدجاج، بالاضافة الى معلقة صغيرة من الثوم المهروس. بخلطهم كثير منيح مع بعض. بعديه هون رح أنزل صدور الدجاج. استخدمت هون كيلو من صدور الدجاج المقطعة. بقلبهم كثير منيح. بتركه هون منقوع مدة نص ساعة. الخطوة اللي بعديه هون رح نحتاج كمية من الزيت النباتي. رح أنزل الدجاج. طبعا بنزل الدجاج بكل التتبيلة. بقلب الدجاج كثير منيح. طبعا هون عندي الغاز رح يكون على العالي. أول ما أشوف عندي الدجاج هون بلش ينزل ميته، رح أغطي الطنجرة ورح أتركها حتى يستوي عند الدجاج. لما أشوف الدجاج عندي هون قرب يستوي، طبعا بهاي المرحلة ما تنشفوا ميته لأنه رح ننزل الخضار. رح أستخدم هون الفلفل الرومي المقطع. ممكن تستخدموا الخضار اللي انتم بدكم إياها. أنا هون استخدمت حبة من كل نوع. بالنسبة للبهارات هون رح أعدل قشور البصل والثوم. ورح أحط معلقة صغيرة من الملح. طبعا الملح حسب الذوق. البهارات اللي أنا استخدمتها فيها شوي من الملح فما كثرتهم. رح أعمل هون خلطة للدجاج عبارة عن 3 ملاعق كبار من المايونيز، بالإضافة إلى 2 معلقتين كبار من الجبنة. ورح أحط هون معلقة صغيرة من الأوريجانو. بخلطهم كثير منيح مع بعض. وبعدين هون رح أنزلها فوق الدجاج. طبعا هاي الخلطة اختيارية، بس بتعطي نكهة كثير طيبة لخلطة الدجاج. طبعا هون احنا رح ننزلها آخر اشي. رح أطفي الغاز هون ورح أنزل الخلطة ورح أقلبها كثير منيح. طبعا هون بنقلبها على حرارة الدجاج والخضار.
هيك عندي الخلطة جاهزة، رح أخليها على جنب حتى تبرد عندي شوي، ورح أشوف هون عندي العجينة. العجينة عندي هون بعد ما تركتها تقريبا مدة ساعة ونص، عجينة بجد رائعة. رح أورجيكم العجينة من جوا، ما شاء الله طبعا مرتاحة جدا. رح أحكي بالنسبة للمحسن اللي إحنا عملناه، هو محسن طبيعي. اللي بيميز العجينة اليابانية إنه المحسن منها وفيها، يعني ما بنستخدم فيها أي مواد صناعية. هيك عندي طبعا بعد ما طلعت الهواء منها، رح أتركها ترتاح تقريبا مدة 5 دقائق، بعديها رح أبلش أقطع فيها. هاي العجينة حلوة إنكم تعملوها للمخبوزات، إذا بتحبوا تعملوا خبز على شكل رول للأطفال. طبعا هون قطعتها تقريبا 24 قطعة، عدد القطع برجع لكم، أنا هون حبيت إنها تكون معي القطعة صغيرة. رح أشكلهم هون على شكل كرة، ورح أتركهم يرتاحوا تقريبا مدة 10 دقائق، بعديها رح أبلش أشكل فيهم. بالنسبة لطريقة التشكيل، رح أعمل أبسط طريقة. رح أعمل في البداية هون على شكل دوائر. طبعا رشيت كمية بسيطة من الطحين ورقيتها. لما تكون عندنا العجينة مرتاحة أبدا ما بتغلبنا بالشغل. رح أحط هون كمية من جبنة الموزاريلا بالإضافة إلى الحشوة اللي إحنا عملناها، ورح أرجع هون أحط كمان كمية منيحة من الجبنة، ورح أسكرها مثل ما مسكر الصرة، يعني مسكرها شوي شوي، وحاولوا إنكم تشدوا على الأطراف حتى إنها ما تفتح معكم أثناء الخبز. هيك عندي طبعا صارت جاهزة، برتبهم على صينية. الصينية لازم تكون عندنا مفروشة ورق زبدة، مش متوفر ادهن الصينية بكمية بسيطة من الزيت النباتي. طبعا هون رح أعمل شكل ثاني، فردت العجينة بالطول، حطيت كمية من جبنة الموزاريلا الحشوة، ورجعت سكرت عليها بالجبنة. رح أعملهم على شكل ساندويش. هون بنسكر الأطراف كثير منيح، برجع بقلبها، وبهيك عندي صارت جاهزة. طبعا لما تيجي ترتبوهم على الصواني لازم تتركوا فراغ بين كل حبة والثانية. أنا تركتهم يرتاحوا بالصواني تقريبا مدة نص ساعة، بعديها دهنتهم بخلطة التلميع. خلطة التلميع اللي هي عبارة عن صفار البيض مع معلقة من الحليب السائل ونص معلقة من الخل الأبيض، وحطيت ربع معلقة من البابريكا. طبعا هون بعد ما دهنتهم رشيت من السمسم الأبيض وحبة البركة، ودخلتهم الفرن. هنا عملت خطوط بالسكينة، طبعا خطوط على الخفيف، يعني ما تنزلوها لتحت حتى الحشوة إنها ما تطلع لفوق. رح أحكي بالنسبة للفرن، رح يكون عنا على درجة حرارة 200. طبعا عنا الفرن لازم يكون ساخن، الرف الوسط. أغلب الخبز عندي كان من تحت، شغلت الشواية تقريبا مدة دقيقتين حتى أخذ معي الوجه لون زيادة. أول ما طلعوا من الفرن لفيتهم بقطعة قماش تقريبا مدة 10 دقائق، بعديها قدمتهم. ما شاء الله الطعم والنكهة بجد رائعة، ما شاء الله. هاي الوصفة من الوصفات الكثير حلوة للمعجنات، عملت فيها فطيرة الدجاج، طلعت نتيجتها بجد رائعة. جربوها وأعطوني رأيكم فيها. وهاي وصفتنا لليوم، بتمنى إنها عجبتكم، وبتمنى كمان إنه الفيديو عجبكم. إذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم القناة، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم ألف عافية، وشكرا جزيلا لحسن المتابعة.